الشباب اليوم غادي نشوفوا لي بريميتيف اللي غيتحطوا في ناسيونال سولون اطار المرجعي الجديد. دونك كيفاش يتحطوا لي بريميتيف عندنا في لي كيستيون. الوغ كاين ما يسمى بلي بريميتيف فيزوال، سا فو كو خصنا نصيبوا لي بريميتيف سولون واحد لا فورم. هاد لا فورم مثلا ناخذ لو بريمير فورم عندنا هنا، الا كانت الفونكسيون تتكتب على شكل u بريم اوكي multiplié par u à la puissance n. البريميتيف ديالها اوكي البريميتيف ديالها هي 1 sur 1 plus 1 u à la puissance n plus 1. دايما تنزيد واحد الكونستانت هنايا سي. اوكي دايما تنزيد لا كونستانت سي باسكو باش ندير الديريفي لهادي كونستانت نديرو الديريفي تولي زيرو ترجعو لهاد البروميير اللي عندنا هنا. دونك عارفين بان الفونكسيون تكتبو على شكل اف دي اكس، مي البريميتيف هي كونت اف دي اكس. اوكي كونت اف دي اكس ايكال اكزامبل. اوكي نشوفو الاكزامبل الاول ديالنا، غناخدو اف دي اكس تتساوي لينا اوكي ln de x plus 1 à la puissance 3 divisé par x plus 1. Bien. كيفاش نابليكي البروبريتي لهاد الفونكسيون اللي عندنا هنا؟ دونك باش نابليكيوها خاصني هاد الفونكسيون اللي عندي هنايا خصني نكتبها على هاديك لا فورم اللي عاطيني تما. دونك هاد الفونكسيون اللي عندي هنا خصني نكتبها على هاد الشكل اللي عندي هنايا. اوكي تري بيان. الوغ باش نكتبها على هاد الشكل خصني نخرج منها اي بريم. خاصك تروماركي كيف ما عطينا هنايا ان اف دي اكس نقدرو نكتبوها على شكل ماذا واحد على x plus 1 ok multiplié par ln de x plus 1 à la puissance 3. مازال ما هضرناش على البريميتيف، انا تنقل غير الشكل ديالها، ولكن اللي تنغوماركيو كو ان هاد الفونكسيون اللي عندنا هنايا اللي هي 1 sur x plus 1 نقدرو نكتبوها على شكل ماذا هي ln de x plus 1 بريم. اوكي إلا درت الديريفي ديال ln de x plus 1 تعني 1 sur x plus 1. اوكي شباب نكمل هنا. دونك اوليو اننا نكتبو 1 sur x plus 1 شنو نكتب f de x ln de x plus 1 prime multiplié par ln de x plus 1 à la puissance 3. دونك راه كتبناها على ديك لا فورم اللي مطلوبة منا u prime multiplié par u à la puissance 1. دونك ساهلة نخرجو البريميتيف ديالنا. البريميتيف ديالنا في هاد الحالة هادي هي كونت اف دي اكس. شنو تولي عندنا في هاد الحالة هادي n هي 3 دونك 1 sur 1 plus 1 دونك 1 sur 3 plus 1 multiplié par ln de x plus 1 à la puissance 3 plus 1 plus واحد constante c. donc la fonction ديالنا كونت f de x هي 1 sur 4 ln de x plus 1 le tout à la puissance 4 plus constante c. ok alors هذا l'exemple الاول ديال هاد الفونكسيون اللي عندنا هنايا. الوغ هنايا حاولوا تصايبوا ليكزامبل الثاني لراسكم. نعطي اف دي اكس هي لا سوليسيون 1 sur اوكي ندير 1 sur x نسامبليفيو 1 sur x ln نخليوه لوغاريتم x à la puissance 5. اوكي سي لا ميم. اوكي تتخدمو هذا راسكم ابليكيو نفس الميثود باش تخدمو لنا هذا. اوكي نزيدو قاعدة اخرى. القاعدة اللي غنزيد دابا هي الفونكسيون اللي تتكتب على هذا الشكل u prime على u à la puissance 2 البريميتيف ديالها اوكي هي grand f de x moins 1 sur u
plus la constante C. OK? Moins 1 sur I. Exemple. OK? F de x égale 1 sur x ln de x au carré. OK? دونك شنو خصني ندير؟ خاصني نكتب ضروري هاد الفونكسيون على هاد الشكل هذا اللي عندي هنا. تخيل بيان. وباش نكتب هاداك الشكل خصني نخرج الديريفي. تنروماركيو ان الفونكسيون يمكن نكتبها على شكل 1 sur x multiplié par 1 sur ln au carré de x. OK? 1 sur x هي ln prime de x. OK? Multiplié par 1 sur ln au carré de x. Donc, هي شنو؟ ln prime de x divisé par ln au carré de x. لاحظتوا بأني كتبت على ديك لا فورمول المطلوبة مني. OK؟ لا فورمول المطلوبة مني هي هادي. هي هاد لا فورمول اللي عندنا هنايا. تخي بيان. هاد ln prime de x راه هو 1 sur x. جو رومبلاسي 1 sur x باش ln prime de x باش نكتب على ديك لا فورمول المطلوبة مني. دونك f de x ولا تتكتب على شكل ديالاش ln de x prime divisé par ln de x au carré. Donc automatiquement, c'est déterminé grand f de x هي sa primitive. Donc grand f de x égale في هاد الحالة هادي moins 1 sur u ديالنا هي ln ln de x plus la constante c. OK. نشوفو une autre. Notre هنايا. Bien. propriété واحدة أخرى. إلا كانت عندنا الفونكسيون ديالنا f de x تتكتب على هاد الشكل u prime sur i. primitive هي grand f de x ln valeur absolue ديال u de x حيت الانتيريور ديالها خصها تكون strictement positive plus la constante c. Exemple. Alors f de x, ok, ندخلو شوية ديال l'exponentielle. L'exponentielle de x divisé par l'exponentielle de x plus 1. ok. دابا شنو خصني ندير؟ خصني نكتب هادي اللي عندنا هنايا على هاد لا فورم اللي عندنا هنا. هادي خصها تكتب على هاد الشكل. تخي بيان. باش تكتب على هاد الشكل خاص يكون النيميراتور هو الديريفي ديال الدينوميناتور. صافي خاص يكون هذا اللي الفوق هو الديريفي ديال التحت. عندنا واحد الغومارك. تنروماركيو بأننا إلا شدينا ليكسبونسيال دو إكس بلس 1 ودرنا ليها البريم غتبقى هي ليكسبونسيال دو إكس. دونك هو النيميراتور. دونك نقدر نكتب النيميراتور على هاد الشكل. ليكسبونسيال دو إكس بلس 1 entre parenthèses بريم divisé par exponentielle de x plus 1. هذا الشيء تيوصلنا أن كتبنا على شكل إي بريم على إي. نقدرو نصايبو البريميتيف اللي هي كونت اف دو إكس اللي هي ln ديال الفالور أبسولو ديال ليكسبونسيال دو إكس بلس 1 أوكي بلس لا كونستانت سي. و بويسك ليكسبونسيال دو إكس بلس 1 ديما بوزيتيف نقدر نحيد الفالور أبسولو تولي عندنا كونت اف دو إكس راه هي ln ديال ليكسبونسيال دو إكس بلس 1 بين قوسين entre parenthèses بلس كونستانت سي. اوكي. شوفوا هنايا اكزومبل اخر. الا كانت عندنا اف دي اكس تتكتب على شكل u بريم سور راسين دو u. اوكي. البريميتيف هي غونت اف دي اكس دو راسين دو u بلس كونستانت سي.
Très bien. Dans ce cas, عندنا f de x، ناخد l'exemple تتكتب على هذا الشكل، وفي هذه الحالة ديال f de x ديالنا ناخدو 3 divisé par la racine de 2x plus 1. باش نكتب الميم بروبريتي شنو خص يكون عندنا؟ خص يكون عندنا النيميراتور هو الديريفي ديال الدينوميناتور، يعني خصني هنايا يكون هو البريم ديال هادي. غنشد هاديك 2x بلس 1 ندير لها بريم. ندير ايطوال 2x بلس 1 بريم. 2x بلس 1 بريم تعطينا 2، دونك في النيميراتور خصها تبقى عندنا غير 2. انا عندي 3. تري بيان. باش نلقى 2 غنضرب في 2 ونقسم على 2. واش غتولي عندي؟ هي راه 3 على 2 multiplié par 2 divisé par la racine de 2x plus 1. هاد 2 اللي عندي هنايا دابا اللي تكونات هنايا راه هي الديريفي ديال هادي. وممكن نكتبوها في الحالة هادي بهاد الشكل، هي 3 sur 2 2 x زائد 1 بريم على لا غاسين ديال 2x plus 1. sa primitive هي grand f de x 3 على 2 غتبقى هادي البريميتيف ديالها راه باينة، راه هي 2 غاسين دو 2x plus 1 plus constante c. نقدرو نزيدو نسامبليفيو بان هاد 2 مع 2 غتمشي، دونك غتبقى لينا بريميتيف ديالنا هي grand f de x غتساوي لنا 3 لا غاسين de 2x plus 1 plus الكونستانت c. شباب، نشوفو une autre هنا لا غاسين بقات لنا l'exponentielle. نشوفو l'exponentielle دونك هي لا dernière cas، نجيو dernier cas. alors l'exponentielle نشوفو بهذا الشكل هذا. الفونكسيون ديالك f de x نقدرو نكتبو على شكل u prime exponentielle de i. البريميتيف هي grand f de x l'exponentielle de u plus le constante c. نشوف لها exemple. très bien. ناخد f de x égale 2x plus 1 multiplié par l'exponentielle في الحالة هادي x carré plus x plus 3. دونك أنا شنو خصني ندير؟ خصني نكتب هادي على هاد الشكل تلك هادي عندنا هنا هي u بريم، وأن x carré plus x plus 3 هو u. تري بيان. باش نعرف راسي عندي u ولا u بريم غنشد هادي اللي عندنا هنايا وغندير لها الديريفي في الوسط ديالك x carré plus x plus 3 غدير لها بريم. إلا درتي x carré plus x plus 3 بريم شنو تعطيك؟ هي 2x plus 1. alors هنا شنو ولا عندنا f de x غتبقى لنا هي x carré plus x plus 3 entre parenthèses prime multiplié par l'exponentielle de x carré plus x plus 3 حيت هاد 2x plus 1 هي الديريفي ديال ديال x carré plus x plus 3. دونك تكتبات على شكل e بريم غتولي لنا grand f de x تتساوي هنا l'exponentielle ديال x carré plus x plus 3 plus الكونستانت c. دونك في هاد الحالة هادي هي u بريم وهادي اللي عندنا هنايا هي u. شباب، حاولوا تخدموا هاد لي فونكسيون اللي كتب هنايا. غندير هنايا l'exponentielle de x plus 2x plus 5 تساوي لي بريميتيف ديال هادي l'exponentielle de x plus x carré plus 5x plus alpha constante
appartient à R réel. اوكي تساوينا هذه، والثانية f de x اوكي égale par exemple bon 2 exponentielle 2x plus 5 ok sur la racine ok de l'exponentielle 2x plus 5x plus 8 اوكي شباب خدموا هذه وتقاتلوا معاهم، شوفوا لي بروبريتي اللي درنا اوكي وعاود هاد لي زيكزامبل. هادو هما لي بريميتيف، وبحال هكا غتحطو في ناسيونال غيقولك ديتيرميني بريميتيف، وباش ديتيرميني بريميتيف خصك تكون عارف هاد لي بروبريتي اللي عندك هنا.